لا تهلك نفسك حسرات، اعرف حجمك بالدنيا شقد، انت باقي شكثر. يعني كأنه اكو عندنا بعض الناس يشتغل شغل تقول هذا راح يعيش 10 ملايين سنة، نبه لي شوي زين، يشتغل شغل أعصابه محروقة من الصبح إلى الليل، لا افرض شعائر الدينية يعطيها وقت على الأصول، ولا حقوق أهله يعطيهم وقت على الأصول، خصوص الأسرة. ذول الأسرة مثل الأسارة، يعني أطفالك. أنا والله أكد وأجمع وأوعي وأجي، أصلا أطفالي ما يشوفوني، ينامون ويقعدون هم مو شايفيني. تعرف هذا شقد له انعكاس على تربية الأسرة؟ تعرف أن الأب إذا قاعد بين أطفاله وصار يوجه أطفاله ويغدق عليهم الحنان، شقد هذا راح يبعث على تكامل الشخصية فيهم. تتأمل أن هذا الطفل إذا شعر أن أبوه مهتم به وأن إلى جانبه وأن يسأل عن مشاكله، ينشأ الولد نشأة سوية سليمة. وبالعكس إذا نشأ عنده نقص من الحنان، والله شنو أبوه حصل في الجملة من الأموال أضافها إلى ثروته، شنو جدواها هاي؟ شنو قيمتها هاي؟ ها؟ بينما أنت إذا قعدت ربيت ولد تربية سليمة، هاي ثروة من أعظم الثروات. الإنسان نعم سيد الموجود.